حسين بويا قل ابويا سهران عيني وروحي على الباب، كل ما تندق الباب حسبالي انت. سهران ليل وعيني على الباب، احسب ليالي وسمي الاحسان بكت علي كمراي انا ما ذيني قلبي بقعدتك هاي. مولاتي زينب تروح للحسين، اريدك تتخيل نفسك بدار الحسين، تروح للحسين تقول اخوي ابو علي هاي بنيتك العليله كسرت قلبي، تجي تقعد يمنا وما تدري بينا احنا ما راح ناخذها ويانا، كون نروح عليها نسولف وياها. يدخل عليها الحسين الحجرتها يلقاها شو السولف ويا روحها، تقول بعد ساعة بعد ساعة بعد ساعة ويشدون بضعنهم. الله الله بدمعتك ابو الغيرة ها. بعد ساعة ويشدون بضعنهم تقول ويشن غريبة ومان منهم، والله ويشن غريبة ومان منهم، وجنهم كلهم يشيلون جنهم ويحملون، وانا اتفكر الهوم وظل انشد رايح جاي عنهم. قعد يمها الحسين بنيتي انت مو غريبة، انت فاطمة، انت امك الزهراء، انت ابوك الحسين، انت جدك رسول الله، جدك امير المؤمنين، لا تقولين غريبة، لكن بنيتي انت مريضة ورانا طريق واخاف عليك من هذا الدرب يا حبيبتي. مو انت متأذية على فراقي، انا متأذي على فراقك، لكن لا تحبيني كونك تبقين هنا ويا امك ام البنين. ام البنين هم رادت تروح ويا الحسين، لكن الحسين قال هي يمه تبقين الدارين بنيتي العليله. تقعد هاي البنيه شو تقول لابوها ها عندك بنات؟ الله يحفظ بنياتكم ان شاء الله. شايف هاي البنيه الصغيرونه 3 سنين 4 سنين شلون تصير عزيزه؟ يعين قلبك يا ابو علي، يعين قلبك يا حسين، مكذبه بهدوم الحسين بويا بس خذني وياك، لكن ما قدر ياخذها الحسين. شو تقول له؟ بالله تقول له يا ابويا يا ابويا يا ابويا مودع الله وراشد النية. لك حالة نياحة هاي الليلة، يا ابويا مودع الله وراشد النية راشد النية، بس خلي على بالك عندك بنية. شبيها هاي البنية؟ عليلة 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 وتنتظر منك بعد جاية، يا قضيت عمرك عينك علي. يا ناس يا اهل الغيرة بيتش كبر ايش قد ما تبقى بي بس طفلة 3 سنين 4 سنين وياها مرة كبيرة مثل ام البنين، هي تون وام البنين تون. تقلها بنيتي نام ارتاح انت مريضة، تقلها اسمعها تقلها كل ما قلت نامن يا عيوني يا عيوني شو بالضيف جنهم يحاجوني.
يما أنا عتب على أهل الفارقوني، يما لو أدري هيك فراقهم حار، أنا لو أدري هيك فراقهم حار ما قلت خلوني بالدار يا يما، لكن شو أسوي بعيد للصاير. قلها يما تعي قاعد يمي يا أم البنين، يما ليش ما أخذوني وياهم؟ شايف هاي البنية تكون لجوجة شوية تلح بالسوالف وبالأسئلة، يما ليش ما خذاني الحسين؟ اسمع الشاعر هنا تقول يما يمكن ما خذوني جي عليلة جي عليلة، والله جي عليلة وعظام من مرض نحيلة، أنا وياه البعد عود أشتكي له، وعبد الله ياه اللي يشيله، والله يا فارقيت الكل يشتجيله، يما أنا لقعد على درب الضغون وناشد ليرحون ويردون. ليش يا بنيتي؟ يما تقول له يا حسين بيا لا تقطعون لا تقطعون، احنا نقول لك لا تقطع بينا ابو علي، ما عندنا غيرك، احنا غير حسين ما عندنا وسيله ابو علي، عينك علينا مرضى عدنا وحوائج، وانت حنين يا ابو علي، فدوى روح لقلبك يا حسين. انا يا حسين بيا لا تقطعون، يا حسين ما انت نور العيون يا ابويا. عادت تنيمها ام البنين، ام البنين حرقه بقلبها، هم الحسين ما خذاها، توسلت ترجت ما خذاها الحسين. قال يما تظلين هنا انت ويا بنيتي، يم فاطمه العليله تداريها، تقعد ام البنين السولف ويا روحها تقول يا حاد ضعن ابو السجاد واني انا ام الاربعه الما فتر، يما يا يما يا يما حسين، واني بقت بس العليلة نوح، وانا صبر ووين، وانا خفي